अब एक और तालिब इल्म रह गया है, तो वो मौलाना हमारे कारी मोहम्मद हाशिम साहब के साहबजादे हैं, हाफिज़ इमदादुल्लाह। इन्होंने भी कायदे से लेकर और मुकम्मल हिफ्ज़ अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में किया है। हाफिज़ इमदादुल्लाह मुख्तसर तकरीर पेश फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बाब उक़ूक़िल वालिदैनि मिनल कबाइर। अन अबी बकरत रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला उनब्बिउकुम बिअकबरिल कबाइर। قلنا وما يا رسول الله؟ قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال ألا وقول الزور وشهادة الزور، ألا وقول الزور وشهادة الزور، فما زال يقولها حتى قلت لا يسكت. وفي حديث أنس رضي الله عنه وقتل النفس. وفي حديث عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما واليمين الغموس. وفي رواية عن فراس قلت للشعبي وما اليمين الغموس؟ قال الذي يقتطع مال امرئ مسلم هو فيها كاذب. عن ابن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ وفي رواية ثلاثا قلنا بلى يا رسول الله. قال الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال ألا وقول الزور وشهادة الزور، ألا وقول الزور وشهادة الزور. بسم الله الرحمن الرحيم. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عن عائشة رضي الله عنها قالت أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة، وفي رواية الصادقة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح ثم حبب إليه الخلاء. وكان يخلو بغار حراء وهو التعبد الليالي ذوات العدد قبل أن ينزع إلى أهله ويتزود لذلك، ثم يرجع إلى خديجة فيتزود لمثلها، حتى جاءه الحق وهو في غار حراء، فجاءه الملك فقال اقرأ. قلت ما أنا بقارئ. قال فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ. قلت ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد، ثم أرسلني فقال اقرأ. قلت ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثالثة، ثم أرسلني فقال اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. وفي رواية علم الإنسان ما لم يعلم، فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده. وفي رواية بوادره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.